التي اختارت منابر إعلامية رياضية عالمية لإطلاق سمومها على الجزائر، وإطلاق سمومها على كرة القدم الجزائرية، وإطلاق سمومها على التنظيم الجزائري، وإطلاق سمومها على كل ما له صلة وعلاقة بالجزائر، وإطلاق سمومها من أجل إفشال الجزائر دولة سلطة وشعبا، وإطلاق سمومها أيضا على البلاطوهات الرياضية وعلى المنشطين والإعلاميين والمحللين والفنيين، وإطلاق سمومها الغير بريئة عندما يتعلق الأمر بالجزائر. هنا نفصل ما بين الشعبين، عن الشعب الجزائري والمغربي الشقيق أتحدث، نفصل لأن علاقة الذباب الإلكتروني اليوم هي لها صلة وعلاقة أيضا بالمخزن الذي يحرك هؤلاء أو الدميات التي أضحت اليوم تتلاعب بالمشاعر وتريد تشويه صورة الجزائر وإطلاق فيديوهات وكأن العنف في الملاعب الجزائرية والتقصير والسب والشتم وأشياء من هذا القبيل. ينتظرون بكل شغف كل البلاطوهات الرياضية الجزائرية وكل ما يقوله الإعلاميون وأيضا المنشطون حتى يطلقون سمومهم. يوسف طازير رئيس المنظمة الوطنية للصحفيين الرياضيين الجزائريين باسمه وباسم كل أو أغلبية الإعلاميين أنشأ كان له بيان عبر الموقع الإلكتروني ندد حول ما جاء على لسان أحد المعلقين في القنوات الإعلامية الرياضية بي إن سبور الذي كان من المفترض أن تعطي مثال للاحترافية وأيضا للموضوعية وللمهنية الإعلامية، لكن للأسف هذه القناة لم توضح، لم تعاقب هؤلاء، وكأن الأمر أطغى عادي. السؤال الذي يطرح اليوم، هل يوجد إلا حافظ دراجي الذي يدافع اليوم على الجزائر في هذه المنابر العالمية الإعلامية؟ هنالك إعلاميون من الجزائر يحملون الجنسية الجزائرية لم يتحدثوا في هذه القضية، رغم أن الأمر يتعلق ببلدكم، يتعلق بالجزائر. تعليقك يوسف طازير أو نأتي لهذا البيان الذي ندد بالسقطة الإعلامية الكبيرة التي وقعت فيها شبكة بي سبورتس، وهي شبكة عالمية يفترض أن لا تقع في هذا الخطأ. ما دام وقعت في هذا الخطأ كان عليها أن تعتذر، يعني مثل ما تعمل يعني كبريات الجرائد وكبريات وسائل الإعلام، يعني لما تقع في خطأ بسيط حتى ولو كان بسيطا يعني تعتذر وتقدم اعتذاراتها للجمهور للشعب. احنا غلطت يعني كان في خطأ تجاه الشعب الجزائري الذي كان مقصودا واعتقد بطريقة عمدية من طرف المحرر الذي تلاعب بمضمون بيان تابع للاتحاد الافريقي لكرة القدم. يعني البيان الذي نشرته بين سبورت وأذيع على القناة الإخبارية وعلى حساب تويتر لا علاقة له تماما بالخطاب الرسمي للاتحاد الافريقي لكرة القدم. لهذا اليوم انا اتساءل لماذا بين سبورتس لم تقدم اعتذاراتها لما محررها التابع لها تلاعب بهذا المضمون، يعني بمضمون البيان المعلق ايضا الذي علق على مباراة الكاميرون. سآتي إلى المعلق، وهذا لأنه غلط الرأي العام والمشاهد الذي يتابع هذه القناة. وكما قلت من مرة أخرى نأكد أنها شبكة عالمية يفترض أنها لا تقع في هذا الخطأ المهني الكبير بين قوسين. بالنسبة لقضية المعلق أعتقد أنه تجاوز حدوده إلى أقصى درجة، يعني وقدم معلومات خاطئة للجمهور وأراد أن يكون في موقع دفاع منتخب تعذر او انسحب من البطوله في اخر يعني في اللحظات الاخيره، في حين ان القوانين واضحه تماما. كان على هذا المعلق لو لم تكن لديه حسابات، يعني لو لم تكن لديه ربما اجنده، لكان يعني احترم الميثاق الشرف الاعلامي. ميثاق الشرف الاعلامي يلزمك بالحياد، يلزمك بالمهنيه بالضمير، لكن للاسف اعتقد ان هذا المعلق انخرط في اجنده تخدم حسابات ضيقة وباينة. يعني الأمر اليوم واضح تماما. أنا أخشى على هذه القناة أن تكون رهينة لحسابات بعض بين قوسين بعض المندسين الذين يخدمون أجندات مشبوهة. الأمر اليوم واضح. مرة أخرى أوجه ندائي لمسؤوليه. هل يكون تصرف فردي ربما يوسف طازير؟ لكن التصرف الفردي عندك مسؤولين. اليوم أنا كامل مهدي لو أخطأ اليوم في هذا البرنامج ولا نطلق ربما نخدم أجندات حتى على البطولة المحلية،
اليوم عندي رئيس قسم رياضي، كاين مدير اخبار، كاين مدير القناه يتصل بك يقول لك حنا في كل برنامج راك نشوفوك تميل جهه على جهه وراك تضرب جهه على جهه. لكن اليوم هاد المسؤولين اللي ما تكلموش واللي ما عاقبوش اللي ما استدعوش هذا الصحفي رفقه المحرر تاعو ورفقه المدير الاخبار بهذه القناه الرياضيه، فهذا امر ايضا محير. لا، السؤال هنا يبقى على عدم الاعتراف. والعلاقه الجزائر القطريه راه علاقه قويه في افضل مستوى. بارك الله فيك. ربما هذه محاوله لزعزعه وضرب هذه العلاقات. لازم اليوم للاسف كمال انت تعرف اليوم الاعلام يستخدم في اداره الحروب، في خلق الازمات، في اثاره النعارات، في اطار الفتنه بين الشعوب وبين حتى الدول. اليوم انا نقول لك تساءل لان فيه احداث وقعت يعني من هذا النوع لما تكون في اخطاء مهنيه الوسيله الاعلاميه تعتذر، مش عيب ترتكب خطا تعتذر عليه. لم تعتذرش حتى انا حسب معلوماتي ما فيش اعتذار. لم تعتذر وكأن لا نعرف ماذا يدور في الكواليس وكأن الامر عادي. وكأن الامر عادي بالنسبه لنا، كأن الامر هذا، وهذا غير يعني منافي للقواعد المهنيه. ومن المفروض يعني ان القناه تعود الى مبادئها ولا الميثاق الاعلامي. اعتقد اللي راهو يحكم الضوابط المهنيه داخل هذه القناه وحتى القنوات والوسائل الاعلام الاخرى. تعليقك تعقيبك محمد شعيب. شوف انا واش عندي ما الشيء اللي نقدر نقول باللي هذا مثال مديناه. نتكلموا على الذباب الالكترونيه. كما شوف ربما انا نروح بعيد نقول لا نقول باللي ربما شوف التاريخ تاع الجزائر كاين بزاف اللي الناس اسمه يتقلقوا منه. علاش؟ باسكو حنا التاريخ تاعنا مكتوب بالدم الشهداء. بارك الله فيك اخويا العزيز. وهنا تحبس، فهمت؟ على هذه اللي ربما يقلقوهم كي يسمعوا 1.5 مليون شهيد توفى على البلاد هذه ما يحملوهاش. وحنا هذه هي القوه تاعنا. كي تكون عندك قوه بتاريخك وتعرف التاريخ تاعك ما تخاف من حتى واحد. ولهذا احنا نحبوا حنايا يظنوا باللي حنا رانا حرين. حنا عندنا في لا كونستيتيسيون تاعنا عطاتنا حريه باش نتكلموا، حريه باش نمشي، حريه بكلش. دوك انا هادو اللي يهضروا ولا ما يهضروش ما يقلقونيش، باسكو علاش؟ انا نعرف شكون انايا. بارك الله فيك. والتعريف ماشي مليح. واحد فتاحين. انا كمل واش قال محمد. الجزائر كبيره، صحيت، الجزائر كبيره برجالها بجيشها. وحنا الحاجه اللي قال لك محمد البلاد هذه مسقيه بدم الشهداء، وما يخفالكش باللي الشعب كله مع الجيش الوطني الشعبي وكل مع الدوله. احنا عندنا حاجه باللي هاد الشان كيما يقول لك الشان هذه ما فيهاش ما فيهاش نقاش باللي ان شاء الله المستوى تاعها يتحسن والشان هذه تنجح 100%. احنا نكملوا كيما يقول لك لا تخاص تاع لا كوب دافريك ديناها كوب عرب، نزيدوا نكملوا الشان والجزائر كيما يقول كيتطور ونخلوا الناس تهضر. وليكن في علم هؤلاء للمره الألف لنا اخوه ولنا اصدقاء ولنا اشقاء في المغرب في البلد الجار. هذا المنتخب الذي شجعناه من قلبنا كما هو ايضا شجع الجزائر في 2014 وشجع الجزائر ايضا في 2019. كنت متواجد في مصر، يعني البعثه المغربيه الاعلاميه كانوا يشجعوا فينا بكل قوه. هذا ما يراش يفصل بيناتنا كاخوه وكاشقاء. وحتى نحيي الاعلام المغربي الشريف اللي ما تخش هذه المتاهات، ما تخش هذه